اجاني تليفون وراحت سلسلة افكاري. المهم حبيت اضويلكم تشوفون ملامحي واني مندمجة. فاني قبل فترة ايش قلت لكم؟ قلت لكم اريد اغير من محتواي. من نزلت هذا ال post الطويل وكوما علقته، قلت لكم، واكو بنات كلش اني استفاديت من تعليقاتهم. اني بيني وبين نفسي شنو اريد اوصل لكم؟ يعني فكرة انه اني بما انه هواية عندي متابعات، هواية عندي متابعين، okay، ممكن انا اعلن لكم على شغله انا اكون من عندها مستفادة ماديا وانتم تستفادون من الخصومات، او اعرفكم على ال brand. هذا وحده ما يكفي. احنا بوقت هسه الظروف مو حلوه، الظروف السياسية والاقتصاديه، نعرف كلتنا اكو ظروف مو زينه. فاكو شركات واكو دكاترة لا والله يراعون هذا الموضوع وفاتحين مراكزهم for free. اكو اللي ما يقبل، يقول لك اني ما مضطر، بس اني كرنين اني ما راح اشتغل بس حتى اني استفاد ابدا. انا راح استغل اسمي كرنين مو بس لنفسي، لازم استغله لكم انتم همينه. فاني من هسه وجاي اي اعلان، اذا حتى شفتوني قبل فترة من سويت اعلان الاظافر، اذا ما اخذت خصم تقريبا فوق 70%، ما حتى الملابس اللي رحت لهم اول البارحة اتشارط وياها، اقعد اتفاصل وياها، يعني ما يعني نوصل مرحلة بالنقاش انه لا، اني ما اجي اذا مو هيجي. يعني الامانه، اقسم بالله هذا كلامي، يعني انتم ما محلفيني. على العموم هاي رسالة الأصحاب الناس اللي دا أتعامل وياهم، وبنفس الوقت أريد أقول هلا هلا بالناس، خصوصا بصحتهم، جماعة الحارثية، الحارثية، الحارثية.